طيب، في موضوع دفعة الشهر السابع. ان شاء الله احنا دفعه الشهر السابع ان شاء الله قبل العيد. قبل العيد يتم توزيعها؟ ان شاء الله. هل هنالك يعني عيدية؟ انا لحد الان ما عندي معلومة بهذا الموضوع. لحد الآن؟ لانه هي تعتمد على الاموال يعني. الأموال المرصودة. نعم. طيب، في موضوع البيان السنوي. احنا البيان السنوي مستمرين باستلامه من المستفيدين. وما عندنا اي مشكلة بالموضوع. لا توجد أي مشكلة اي في ما موضوع عندنا اي البيان اخفاقات السنوي. لحد الان بخصوص البيان السنوي. انا من ساعة سمعت احد المواطنين يقول لي انا ما مقدم بيان سنوي. احنا لحد الان ما موقفين اي اعانه بخصوص المستفيدين سببها هو البيان السنوي. فقالوا على غرار الموازنة اكو زيادة ماكو، ما اعرف. طبعا انا على راتب المعين ما اعرف، لان هي تابعه لهيئة ذوي الاعاقة. والاعانة احنا راح ندفع منح للطلاب اللي هم ابناء مستفيدي الحماية الاجتماعية، هاي وفق أنا الموازنة. عندي طالبين، طالبتين العفو. ايه ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله ذولا راح ينشملون بالمنح. هسه انا تفصيلات في الموضوع ما اقدر احكي، ما عندي تفصيلات بي، بس هو كعنوان عام احنا راح ندفع منح للطلاب اللي هم ابناء مستفيدين من الحماية الاجتماعية. يعني موجودة هسه يعني لو ان شاء الله. لا طبعا يعني. اكيد تعرف الموازنة يعني اكيد هي انقرت، يعني راد لها فد وقت ان شاء الله ونباشر بالعملية. شكرا وأنا جزيلا. اشكركم شكرا جزيلا على هاي المساهمة يعني، بس انا سمعت قالوا اكو زيادة مسوينا 330. لا لحد لا ما موجودة الزيادة لحد الان. شكرا جزيلا، حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام. تحياتي لك استاذ، تحياتي للاخت الغالية. حياك الله. عندي سؤال. أي، تفضل. يعني شو اسمه الرعاية الاجتماعية اللي عنده اربع اطفال او خمسة، ذولا كلهم مشمولين يعني الطلبة، لو يقولون بس طفلين مشمول يعني ياخذ بالطلاب؟ منحة لا الطلبة. ان شاء الله كل الطلاب هم مشمولين. شكرا جزيلا. يعني راح اسالك هذا السؤال اللي حبيت انا اسالك اياه في نهاية البرنامج. منحة الطلبة يعني تشمل في اي مرحلة دراسية؟ وكم هي قيمتها راح تكون المنحة؟ احنا المقترحات اللي رافعيها هي لكل المراحل سواء الدراسية. ابتدائية، متوسطه، نعم، اعدادية. نعم. نعم. والاموال فقط تدفع من وزارة التربية. احنا فقط نزود وزارة التربية بالبيانات. قيمة هذه الاموال يعني بالنسبة يعني للمنحه؟ اعتقد اقل شيء 30,000 واعلى شيء هي 100,000 حسب المرحلة الدراسية. نعم، حتى طلاب الجامعات تشملها؟ على حد علمي حتى طلاب الجامعات. يعني هو شوية القرار به تفصيلات. احنا ما نريد نسبق الاحداث. بس ان شاء الله هي كل المراحل مشموله.